شوفوا كيفاش كيصايبوا بطاطا مقليه ولا الفريت كما كنقولوا ليها. في الاول تيخويوها في واحد البانيو كبير ولا داكشي، تيكبوا عليها الماء باش تغسل، بحكم هي كتكون يعني فيها التراب. تيكبوا كميات كبيره، تيكبوا عليها الماء الا كيبان لكم الماء من الفوق، تيحلوا واحد الروبيني وتيبقى يكب عليها الماء. داك البانيو بان ليا كيتقلب، داكشي اللي تغسل تيتكب في واحد البلاصه واحده اخرى بحال الشباكي ولا دايرين بحال الدروج ولا شكل الشباكي والشبكه، وديك الشبكه تدور وتيتكب في واحد البلاصه اخرى. ما عرفت شنو هي هذيك البلاصه، وقيلا تما فاش غادي يتقشر على ما اظن. دابا شفتي الا بانت لكم ديك الزرقاء هي كتقلب بالخاطر بحال كتكب واحد الكميه صغيره. ها هو دابا تقشر وها هو عاوتاني تيطلع، ولكن تيطلع بالخاطر. شنو هو السبب غادي نشوفوه دابا. داكشي كامل اللي تقشر تيتكب في هذا الماء وتيعاود يطلع يدخل واحد لاماشين واحده اخرى. عجيب هاد التكنولوجيا صراحه، خلات الامور بان ليا نصف طيب، بحال الا طيب شويه الا بان لكم. شفتو ماشي غير تقشر، طيبوه شويه قيلا باش يجي ساهل ولا شنو. عاوتاني ها هو دابا تيتقطع، دابا تيكبو في هاد لاماشين وتتقطعو، تيولي فريت دابا. عاوتاني تيكبو كميه قليله، ما تيكبوش كامل، تيكبو شويه بشويه. قيل على ما اظن دابا تيتقلى، تيتكب في الزيت وتيتقلى. الزيت على ما اظن الزيت ولا الماء، ما عرفت ما متاكداش، ولكن غادي نشوفو. المهم دابا هو كيبان لكم فريت في الماء هذا. دابا الماء قلع غيعاود يتغسل عادي، يدوزو يتقلى. تغسل مزيان، ودابا بحال الا نشفوه ولا صفاوه وتيدوزو عاوتاني في واحد لاماشين باش يتصفى. شتي داك لاماشين متقوبه، يعني داك الماء كامل تيهبط لتحت تتبقى الفريت، ولكن تيدوز عاوتاني بالخاطر باش كاع داك الماء اللي مطص يتخلص منه. كاين حتى واحد اللعيبه الوسط، عرفت هي اللي كتحبسوه غير باش ما يدوز. واحد لاماشين واحده اخرى، وسير انت طيب الفريت في الدار. حنا 2 دقائق نطيبوه، هما شحال خصهم باش يطيبوها. هي عاوتاني كدوز في هاد لاماشين، وقيلا دابا تقلات، دابا وقيلا كتقلى، حيت بان ليا الشكل ديالها ما بقاش لي في الاول. يعني هادي تيبقاو يدورو والفريت كاينه لتحت، ولكن شنو كنديرو دابا غادي نشوفو. المهم كتستمر على هذا الوضع، ودابا تتبان لينا الفريت. ها هي كدوز من واحد لاماشين واحده اخرى متقوبه، يعني هنا كنظن وقيلا طابت، والله اعلم. ها هي كدوز كتمشى بالخاطر. وقيلا دابا طايبه
بحكم ما تيبانش اللون ديالها بزاف. هي دابا طابت، حطوها في ديك لا ماشين تقوى باش ديك الزيت تخلص منها. دابا تيدوزوها بالخاطر وما تيكبوها في واحد البلاصه واحده اخرى، ولكن لاحظتوا ديك لا ماشين راه بحال لو كتمشى